على موزايك FM. سيدة سونيا بشير كاتبة الدولة للصحة، مرحبا بك. شكرا، مرحبا بك وشكرا على الاستضافة ومرحبا بكل مستمعي موزايك FM. يعطيك الصحة يا لله، وشكرا لك على قبول الدعوة. أيضا خلينا نتحدثوا على الوضعية اللي جدت مؤخرا بعد نداء طبيب عن نفاذ مخدر دايوغ اللي ينجموا يعملوا به العمليات، من غير المخدر هذاك ما ينجموش يعملوا العملية. السيد يوسف الشاهد اليوم كان موجود في المستشفى نتاع السبيطار اللي هو عبد الرحمن مامي في أريان، والصيدلية المركزية من جهة تقول وأنه الدواء متوفر، ومن جهة أخرى الأطباء يقول لك مش متوفر. وأنا كان فما حاجة ناقصتني حتى فاصمة، معناها ما نجمش نعمل une intervention assez claire، ما نجمش نعمل l'opération. تفضل لاله. شكرا. alors أنا توجيتكم كنت في مجلس وزاري مضيق أشرف علي سيد رئيس الحكومة concernant la situation financière معناتها بتاع الصيدلية المركزية والمؤسسات الاستشفائية العمومية. لذا pour vous dire اللي معناتها كحكومة on attire une attention particulière ووزارة الصحة bien sûr. حبيت نقول لك يمين راهو مش نجاوب على السؤال متاعك. هو قبل حتى صيحة الفزع متاع الدكتور فوزي عداد الإشكاليات هذه طرحت بالنسبة للدواء موجود مش موجود. احنا باش تشخيص نعرفوه ونصنفوه اللي هو فما مجموعة من الأدوية اللي هي بالحق ماهيش موجودة، مجموعة من الأدوية اللي هي موجودة بكمية ناقصة، ومجموعة من الأدوية اللي هي معناتها موجودة في السوق كيف عادتها ولا أقل شوية متوفرة. ولا احنا كوزارة الصحة عنا معناتها قاعدين نشتغلوا على لتوفير معناتها الدويات هذوما، ماناش قاعدين مربعين ايدينا ساخت. وديما راهو مانيش مش نقول اللي هو الدواء موجود متوفر، وهنا ماذا بيا كان ما نحكيش كان على الدواء، فما زاد المستلزمات الطبيه لو كونسومابل اللي نحكيو عليه. كي تحكي انت على فاسما وعلى دي غان ستيريل بارفوا، خاطر شفناهم في لي ريزو سوسيو حطوهم متصور. باهي التشخيص معروف ماناش باش نزيدو نحكيو عليه، مي توا يلزمنا نمشيو فيغ الحلول. شنو هو الحل؟ الحل للأزمة هذه كي تسمح مدام معناها سونيا جوست قبل ما كثر لغط. توا أنت صنفت لي وكنت واضحة، قلت فما أدوية مش موجودة تماما، وفما أدوية ناقصة، وفما أدوية متوفرة أو أحيانا بقلة. باهي، ما هي المتوفرة الأدوية الغير متوفرة تماما؟ بون لا ليست لي لونغ، انا ما حضرتهاش. قالوا أدوية السكري وضغط الدم والتخدير وأصناف من المضادات الحيوية وحبوب منع الحمل وعدد من الأدوية العادية للأمراض السرطانية. ساعة الأمراض السرطانية هذاك فما ان سيركوي كي معناتها مسطر، وين فما صناديق الاجتماعية اللي تدخل فيهم اترافيغ لاكلام لو فينانسمون تاعهم. ودايوغ المريض بالنسبة للأدوية هذوما ياخذها من لي كلينيك لي بولي كلينيك دو لا سينس دو لا سينس. في الأمراض نتاع السرطان أي بعض الدويات. امين انا معناتها سي اون فو اتر افيكاس اي اوبيراسيونيل في البلاتو هذايا يفو ميو نقولوا شنو الحلول اللي ماشيين لهم، خاطر التشخيص نعرفوه. ما فماش معناتها واحد نكر قال لا فما كل شيء وامورنا واضحه، مي التشخيص قلت لك موجود. قاعدين معناتها كوزاره نخدموا على حل المشاكل هذيا. توا وصلنا الى المرحله اللي كدوله وكحكومه دخلنا. على خاطر انا كي يجي حد يقول ادويه السكري وضغط الدم والتخدير واصناف من المضادات الحيويه وحبوب منع الحمل وعدد من الادويه للامراض السرطانيه ماهيش متوفره في تونس، ما واحد يقول يحب يعرف المعلومه. كان فما هذوما قول راهم فما، وكان واللي ما فماش قول راهم ما فماش. فما ادويات انا ما نجمش نسميهم لي ميديكامون، فما مش لي ميديكامون. انا عطيتك ادويه السكري. نعرف ادويه السكري راهو فما ساعه شكون اللي ياخذ الحرابش، فما شكون ياخذ الانسولين الزريرق. دونك ديجا في الحرابش نتاع لي زانتي ديابيتيك اورو فيهم برشا انواع نتاع معناتها دويات. جو بريفير كيف ما قلت اللي احنا نمشيو مش نقولوا معناتها شنو هو التدخل ك معناتها اليوم معناتها في المجلس شنو القرارات اللي خذيناهم، اي سورتو في وزاره الصحه والصيدليه المركزيه.
هو الدياغنوستيك والتشخيص معناتها من أهم الحاجات اللي هو النقص في السيولة بالنسبة للصيدلية المركزية. أنت عندك مزودين أجانب ما همش خالصين في فلوسهم، ولا المزودين الأجانب قاعدين يخلصوا معناتها بصفة متأخرة، اللي هما بيدهم عندهم لي لابوغاتوار نتاعهم في البلدان اللي منين جايين منهم، اللي هما زادا يجموا يمشيوا معاهم مدة أشهر، لكن كي توصل المرحلة هما بيدهم يتقلقوا. لذا التزاود بالنسبة للدواء هذوما اللي جايين من الخارج مش يكون بكمية أنقص. عندك الفلوس نتاعك تشري، تولي معناتها ما عادش تدخل في لو سيركوي دي كوموند اي دو فابريكاسيون اي انسي دو سويت. نومبيش راهو مش نكونوا واضحين، ما فماش حتى توا ان لابوراتوار اللي هو يخدم مع تونس اجنبي بصفه معناتها قديمه، معناتها عنده عشرات السنوات اللي يخدم واللي انسحب من المارشي. مش نكونوا معناتها واضحين، انسحب وقال انا تونس ماش نزودها، لا، ديما التزويد موجود بكميات صغيرة سيخت. وهذاك علاش هنا مش نرجع الكميات الصغيرة، علاش خاطر انت كنت تزود في كونتيتي اكس وليت تزود في اكس ديفيزي بار 10، سي تو افي لوجيك اللي الفارماسية هذيك تلقى فيها موجودة وهذيك مش موجودة. لكن هنا نرجعوا بور بارلي دو الحوكمة اي لا بون غوفرنانس اللي ماشيين فيها. يلزم تكون عندها اون فيزيبيليتي معناتها سور لو بلان انفورماتيزاسيون، سور لو بلان نيميريك، مش يولي كفارماسي سنترال كمؤسسات استشفائية عمومية تشوف ريالمون فما واش ما فماش. احنا كوزارة الصحة يلزمنا نتدخلوا وقت اللي فما الاشكالية هذية. نرجع بالنسبة للدويات واللي ناقصة، كيف ما فماش سيولة بعض لي لابوراتوار اللي ديما نأكد راهو ما سكر حتى لابوراتوار كيف ما تم تداوله، ولا قالوا احنا ما عادش باش نعملوا مع تونس. تونس هي وجهة معناتها حتى بالنسبة للانفستيسور كي تري امبورطونت، وبقدرة ربي الحلول موجودة باش يكملوا يخدموا معنا. ديما جانسيست اللي راهو النقص تلقاه مدة جمعة جمعتين وبعد يتم إعادة التزويد مرة أخرى وباقي. لكن المواطن التونسي مش يحس اللي هو فما نقص وعنده الحق. اليوم مش المواطن التونسي اللي حاسس بالنقص، اليوم المواطن التونسي والطبيب. أنا أغزر يمين أنا بيدي طبيبة، يقول أنا ما نجمش نعمل عملية على خاطر هو ما نجمش يعمل العملية على خاطر الدبوزة هذيك صغيرة وفاتلو. لكن بعد معناتها كلكو زور تم تزويد السبيطار بالمادة هذيك ورجعت تخدم. معناتها النقص يكون ظرفي مش دو فاسون كونتينيو. ما فما حتى واحد معناتها مش يجم، لكن ديما بقول لك راه بعض الأدوية نقطة أنا نتفهم تقول لي به اوكي النقص ظرفي، قول انت نهار اثنين ومن بعد نزودك اوكي تخي بيان. انت تعرف ومطلعه اكثر مني انا واكثر من الناس الكل على اون سال دوبيراسيون قداش يلزمها وقت باش تتحضر، وقداش لو ستاف يلزموا باش يحضر، واللي فاصمه واحده تنجم تحكم فيه. وقت الدبوزه الصغيره هذيك بعد ما تحضر سال دوبيراسيون ينجم يقول لك ما عندناش الدبوزه الصغيره ذي، يبطل كل شيء. والمريض اللي كانوا محضرين له البيلون تاعو والدم والسخانه واللي تحب انت الكل يقولوا له لا بطلت العمليه، وكالعائله تعاود تقعد تستنى من اول وجديد على خاطر ما نجموش يعملوا العمليه. معناها اليوم اذا كان الاستغاثه من عند الطبيب معناها يظهر لي في ازمه حقيقيه. اغزر باهي احنا في ازمه نقعدوا مربعين يدينا. لا هذيك علاش نسال فيه ماناش قاعدين مربعين دينا. هذاك علاش من اول ما جيت احنا من البلاتو قلت لك راهو التشخيص والصيحات الفزاعه نتاع الناس الكل اللي عملتها اون لو سي وسمعناهم وتقبلناهم بصدر رحب. نوبيش ما قعدناش مربعين يدينا. ما تخسرش الدوله كي تحضر اون سال دوبيراسيون ومن بعد نلقى روحي ناقص دواء ولي نبطل لوبيراسيون تاعي. انا مش مانيش انت تسهل لكن انا مش نجاوبك بسؤال. اسكو حسب رايك الدولة التونسية ولا كوزارة الصحة بارتيكوليرمون عندها الفلوس مش توفر السبيطار، مش نحكي كوزارة مش نحكي كمؤسسات، عندها الفلوس مش تنجم تشري اكل كونسومابل هذاك وهي بخلت المواطن التونسي اللي هي تشوف فيه كل يوم ما حبتش تشري له؟ لوان دو سا كمان مع عمرها ما نجموا نتصوروا في الواحد. كي تقول لي اون بون غوفرنانس واون غوفرنانس نفهمك، لكن زاده كيفاش نحكي على اون بون غوفرنانس وانا عندي سبيطار الديون نتاعو تنجم تفوت 30 مليار. فهمت كيفاش؟ سي ان سيركل راهو. هذاك علاش ديما نرجع مش نقول التشخيص نعرفوه، الحلول هي اللي مهمه واهم وتوا يلزمها تتحط على الطاوله بصفه استعجاليه.
كيف ما قلت راهو الديون اللي تراكمت على الفارماسي سنترال واللي تراكمت على المؤسسات الاستشفائيه، خاطر زاده ما تنساش عندنا بعض المؤسسات الاستشفائيه هي بيدها تشري لي كونسومابل نتاعها وحدها، حتى مش اترافير لا فارماسي سنترال، والدواء يجيها اترافير لا فارماسي سنترال العموميه مدام. لا انا نحكي كقطاع عام. فهمت كيفاش؟ معناتها عندها الحق اللي هي ككونسومابل تشري فيهم من مزودين اخرين خواص. انت كيف ما عادش تخلص المزود الخواص وما عادش تخلص لا فارماسي سنترال، فارماسي سنترال راجعه بالنظر وتحت نفس سلطه الاشراف، والفارماسي سنترال ما تخلص في المزود الاجنبي من غاديك اللي هو قاعد يجيب لها في معناتها في الدواء هذاك. سي تو تافي لوجيك اللي الازمه هذه زادت كثرت ونرجعوا لازمه الصناديق الاجتماعيه، لكن الحلول بدينا فيهم بروغريسيفمون اي ميم معناتها لا بيرسيبسيون تاع لوزاجي والمواطن التونسي ككل مش يحس اللي فما تحسين، لكن ماهوش مش يكون اني توا معناتها سي با اون شوز لو تري تري كور تيرم ماشيين فيه. خاطر المواطن شنو يستنى منا وحقه، راهو المواطن يستنى منا يقول لك الدواء يتقطع ما يلزمش يفوت لي جمعه يلزمني نلقاه، وعنده الحق في الشيء هذايا كي يقولوا المواطن. انو راهو معناتها ما ننساوش اللي نوتر سيستيم دو سوان سانتي مبني اساسا حول صحه المواطن، يلزمنا معناتها سا اون دوا جامي لوبليي. نرجع بالنسبه للقرارات نتاع المجلس اليوم، لقينا معناتها صار مجلس وزاري اون دات دو 6 نوفمبر 2017، صارت معناتها عديد الاجتماعات، واخر اجتماع صار نهار الجمعه، واجتماع اللي قبله نتاع اللجنه الوزاريه للشؤون الاجتماعيه اون دات دو 15 ماي. شي يقول فيه؟ فهمنا اللي زايد معناتها كان مش نقعدوا بحلول ترقيعيه شويه منا لا، يلزم تدخل الدوله. واليوم سيد الرئيس اخذ القرار هذايا اللي الدوله مش تدخل لتوفير السيوله، خاطر نهارت اللي الفارماسي سنترال تخلص المزودين نتاعها الدواء يرجع ابري كيلكو جور. يلزم ما عادش كان نقول واحد يسالك 500 مليار ما عادش تنجم تعطيه الشهر هذايا مليار، غدوه 6 مليارات اي انسي دو سويت. هذوما حلول اللي قعدنا نخموا فيهم بوندون دي موا. يعني اليوم تونس مستحقاتها من المزودين في الخارج بالنسبه للفارماسي سنترال هما 500 مليار ابري. جي دوني ان شيفر كوم سا معناتها هما معناتها يا دي شيفر اللي خاطر ما تنساش راهي سلسله كامله يا امينه سي ان بو كومبلكس، خاطر الفارماسي سنترال تصير لكنا والسبيطاراتنا يسالوا لكنا والفارماسي سنترال تسال سبيطاراتنا، سي تري كومبلكس. معناتها هو الحل الأجدر توا تسريع خلاص ديون الصيدلية المركزية، وتكون معناتها تدخل. هذا اليوم قرار أول قرار خذاه سيد الرئيس معناتها في اللجنة هو توفير السيولة اللازمة. أنت كي ترجع الفلوس الفارماسي سنترال مش هي تخلص الديون نتاعها فيزافي دو سي فورنيسور إترانجي اوتوماتيكمون باش يزيدوا يزودوها من الدواء. ونقول لك أنا مش يزيدوا مش يمشيوا، خاطر راهي الثقة نتاع لي لابوراتوار إترانجي دايوغ كو جو فيليسيت اي ريميرسي عمرها ما تنحت من تونس. قعدوا دايوغ يقولوا فما ان لابوراتوار ولا يسكروا ان او دو سكروا الان ولا دو لابوراتوار اللي سكروا اللي هما التعامل نتاعهم في تونس والشيفر دافير نتاعهم في تونس صغير برشا، وعندهم معناتها دي انستالاسيون فريمون نوفيل. اما لي غروس بواط اللي هي ثقه تامه في تونس واللي هما معناتها فما جانب كبير منهم من فرنسا، العلاقات اللي تربطنا بفرنسا معناتها اكبر برشا من الحاجات هذوما. اي سي تو افي لوجيك حتى هما قاعدين كل مره يتقلقوا ويزاتيغ نوتر اتونسيون للشيء هذايا. اي اون اي لا دونك من اول قرارات اللي خذاهم سيد الرئيس هو اون دوا ايبونجي لي ديت دو لا فارماسي سنترال بصفه مستعجله. دايوغ هو طلب من اللجنه مش تعطي الرابور غدوه، عطاهم 24 ساعه معناتها مش يعطيوا المقرر نتاعهم كيفاش مش نمشيو للسيوله هذية. في هذا الاطار توا خلينا نتحدثوا على الدواء وعلى المخدر اللي يتحدث عليه الطبيب فوزي عداد. قال لك يصنع في تونس في لابوراتوار تونسيه على ملك رجل اعمال تونسي، داير ممثل زاد في البرلمان. اي شبيه مش موجود، شبيه مش موجود خاطر ما قلنا الاخرين خاطر احنا مش تخلص فيهم الدوله. ديما نرجع لك ونقول لك سي ان بروبليم. انا كي حكيت لك قبيله قلت لك على منظومه بوفوار معناتها منظومه رقميه اللي هي مش تنجم تقول لك شنو هي لا جيستيون دو ستوك، تو فوا لي ستوك ا ديستانس. سي ان بروبليم دو غوفرنونس نتاع تو باس اون كوموند ولا حوكمه. وهذوما
لي ميزور معناتها ابار القرارات اللي اخذناهم اليوم معناتها في المجلس الوزاري راهو فما دي ميزور داكومبانيمون امينه اللي يلزمهم يمشيو دو بير افيك المجلس هذايا خاطر تجم اليوم تجيب الفلوس وتو انجكت وكل شيء ما غير ما تمشي في ان سيستيم دو بون غوفرنانس راك بعد 3 سنين نرجعوا الوضع هذا سي سني با انكور بلوس. نجم نقولوا اللي معناها التنظيم نتاع العلاقه بين المؤسسات الاستشفائيه من جهه والكنام من جهه والسي ان اس اس من جهه اخرى والفارماسي سنترال من جهه اخرى كأنه حاجه اركايك حاجه نتاع الستينات والسبعينات. اليوم يلزمنا نبدلوا نسق التعامل بيناتهم او طريقه جديده في التعامل بيناتهم حتى ما نتيحوش يذولي في المشاكل هذه والا ماناش مستحقين. هذه لا ريفورم انت حطيت معناتها صبعك على الاشكاليه سي لا ريفورم دو سيكتور سوسيو سانيتير معناتها الصحه والشؤون الاجتماعيه العلاقه اللي متناغمه ما بيناتهم. عندك معناتها كصحه اوني لي برينسيبال بريستاتير دو سيرفيس احنا نزديو في اكثر من 80% من الخدمات كقطاع عمومي بالنسبه للمواطنين التوانسه واحنا اون كونستيتيو معناتها اون بارتي في وسط تمويل الصحه والتمويل الاساسي منين جاي؟ فما الدوله فما الصناديق الاجتماعيه وفما المواطن اللي هو قاعد يدفع من مكتوب وابار سي تو دو كوتيزاسيون. من القرارات اللي خذاهم زاد السيد الرئيس اليوم في وسط المجلس نتاعنا اللي هو فما صندوق اللي هو تم بعثه الاحداث بتاعه بمقتضى قانون في الميزانيه بتاع 2017. الصندوق هذا شنو؟ الصندوق منين معناتها يجيو لي سورس دو فينانسمون بتاعه الصندوق هذا هو tous les produits qui sont nocifs pour la santé مضرين بالصحة اللي هم مضرين بالصحة مش يدخل التاكساسيون في وسط الصندوق هذايا et ça constituera بعد معناتها بعث الصندوق هذا تفعيله مش بعثه خاطر هو ديجا موجود بمقتضى أمر معناتها في قانون المالية تولي une autre source de financement يجب يكون حتى لتمويل اللي كاتاستروف اللي هما مثلا كيف اللي عايشينه اليوم نجم احنا بالصندوق هذا يتم تمويله اي برودوي يكون هو نوسيف بور لا سونتي مضر بصحه المواطن يلزم تصير اون تاكساسيون عليها ويدخل في الصندوق الخاص للصحه العموميه ما يدخلش في حتى صندوق واحد اخر معناتها اسمه صندوق مسانده الصحه العموميه موجود لكن يلزم يتم تفعيله. هذا زاد من القرارات اللي خذيناهم على مدى طويل مدى طويل ولا مدى متوسط خاطر يقول لك 2000 الاستعجالي هو كيف ما قلت لك معناتها تدخل الدوله لتوفير السيوله اللازمه بها هي اون دوا ايبونجي لي ديت نتاعنا انتيريور فما زاد مع لي لابوغاتوار التوانسه اللي يصنعوا في الدواء في تونس. لابوغاتوار التوانسه زاد ما يلزمنا نفهموا ان برانسيب اللابوغاتوار التوانسه زاد من القرارات اللي خذاهم سيد الرئيس قال راهو ابار قبيله جي با تروفي لو تيرم نتاع تسريع في اصلاح الصناديق الاجتماعيه كيف ما تقول هالعلاقه هذه معناتها كيفاش اللي ان تو بتي بو كومبليكي اي كومبلكس. نرجع زاد المصنعين الادويه التوانسه اليوم في القرارات اللي تاخذوا واللي هو يلزم يتم تشجيعهم معناتها بصفه الاليات هذوكم اون فا لي تروفي كومون on doit معناتها لي قال الراجل لي زونكادري انكور بلوس ويلزموا المستثمر التونسي في بلاده المصنع يحس روحه نون سولمون إلي ان سيكوريتي مي وراه دوله اللي هي تشجع فيه اي كي ان تران دو لو بوستي. دونك لا روتور اليوم نتاع بعض الادويه المصنعه في تونس سي اون موفيز غوفرنانس معناتها سي اون موفيز جيستيون تنجم تقول لكن انت نعرفوا اللي احنا معناتها امبوسيبل كان مش يكون مصنع تونسي عنده دواء في وسط المصنع نتاعو ويعرف مواطن كيفو معناتها ولد بلادو تونسي وماهوش مش يقعد يقول لك لا ما ليفري لك كان بالفلوس يصيروا دي تونسيون واحد ومشكورين اشاك فوا او لي سوليسيت يقول لك احنا هنا. داكوغ وقتاش تبدا تتوفر الادويه تقريبا اذا كانت تتصلح المشكله نتاع الفلوس؟ انا متاكده اللي بقدره ربي ديسي معناتها كيلكو سيمين تو رونترا دون لوردر خاطر راهو الرسائل نتاع الطمأنة احنا ماناش مش نستناو حتى لين الفلوس مش تتصب مش نخلصوا الناس هذوما مش يرجعونا الفلوس. رسائل الطمأنة احنا ديكو اون اورا لاكور ديفينيتيف نتاع المونطون قداش راهم لي فورنيسور هذوما الكل مش نعيطوا لهم باش نقعدوا معاهم على الطاوله باش نقعدوا مع الناس حتى اللي هما مسؤولين ندعاوك وقتها نرجع على الراس والعين. مرحبا بكم وانا على ذمتكم. يعطيك الصحه. مرحبا ومشكورين. شكرا لك ديما تكون معنا وشكرا لك على الرياكتيفيتي نتاعك لسونيا بشير كاتبه الدوله للصحه.